هاي القصة بلشت بالأربعينات. أنا مع زوجي النحات العظيم سيرجي كالينكوفن انتقلنا لنعيش بنيويورك بالوقت اللي كان العالم عم يحكي عن الخطر النووي وبخطر حدوث حرب عالمية ثالثة، وأنا ما كان همي غير إني افتتح لزوجي معرض بمنحوتاته. وطبعاً وقتها أنا ما كنت عرفانة إنه حياتي رح تتغير للأبد، كأنه في كتير ضيوف، مو هيك؟ يا جماعة اسمعوا لإلكن، السيد أينشتاين وصل، تعي نستقبله بسرعة. بما إنه جاي يشوف المعرض فليش لا استقبله؟ هو المفروض يجي يسلم. مارغريتا فهميني شو عم تحكي أنت؟ لك هذا أينشتاين ايه يعني وإذا يعني؟ ولا شي، بس هو عالم كبير. تفضلوا هات. شكراً إلك سيرجي. مع حق، أنت ممنوع من الشرب. لوين على رايح؟ الحمام. قولك زعل مني شي؟ لا هو هيك دائماً. شوفي مارغريتا، ليكو وصل. شو هالشخصية الحلوة؟ هذا ألبرت أينشتاين. بكل تواضع جاي يسلم. أهلا وسهلا، شرفتنا. بعرفك على الملهمة القوية مارغريتا. فيكن تتعرفوا على بعض؟ هي أنتي؟ لا هاي مو أنا. وبتمزح كمان. ألبرت. مارغريتا. إلزا. إلزا زوجتي. وأنا كمان مارغريتا، فيك تنادي لي مارغو. أهلا وسهلا، تشرفنا. أنا سعيدة بوجودكم عنا. إلين هي المشرفة. أهلا وسهلا مدام. هذا المعرض صار بفضلها. هذا من ذوقك. مو طبيعي شو حلوين. فريدريك، أنا بدي اشتري منحوتة. أي وحدة؟ ماغنوليا. المفروض تكون هدية. أنا بدي اشتريها، اسألي عنها. هلأ بشوف. ألبرت لو سمحت، فريدريك أنت معنا؟ طبعا معكم. مارغريتا، انت كيف بتعملي هيك؟ لبكتي للزلمه وما عاد انتبه على شيء. صدقيني اذا بيعملوا مسابقه بهالقصص بتكوني الاولى فيها. شبك على شو عم تدوري؟ وين رح سيرجي؟ ليكو لا ما بدي ولا سؤال، أنا أصلاً ماني هون لجاوب على الأسئلة تبعكم. حبيبي خلص، في مسؤول اهدى إعلامي شوي. هو اللي بيجاوب، أنا مو حبيبي، جاي هاد لأحكي. معرضك وما بيصير وين تعصب. القط؟ لك شو بدك بالقط؟ بدي إياه، هلأ؟ وينه؟ وين راح؟ رايحين ندور على القط. شكله هرب من ريحه الشرب اللي طالعه منك. ليش مو نايم؟ عم فكر. وشو يلي أخذ لك عقلك؟ أبداً ولا شي. طيب ممكن نام جنبك اليوم؟ إلزا لو سمحتي، أنتي بتعرفي إني لما بكون عم فكر لازم كون لحالي. أنت دايما بتكون عم تفكر ولحالك. أنا حظي حلو، عندي مرة ذكية. مزبوط؟ أنت حدا منيح وأنا بحبك. يلا تصبحي على خير. بشوفك. لو سمحتي إلزا اسمعيني شوي، لا بقى تلبسي هالألوان البشعة. سيد ألبرت، أنا بالعادة ما بفوت بجوك ولا بالنظرية تبعك ولا بفيزياء الكم. شكراً. ولهيك بتمنى إنك تكون مثلي وما تتدخل بلبسي أبداً، لأنك ما بتفهم. أنت ما بتفهم بهالشغلات. قل لي كيفك هلا؟ أنا عندي شغل.
يلا روح العب واتركني. وين صرنا؟ حبيبي يعطيك العافية. شو هاد؟ ليش هدول ناشفين هيك؟ رح أطلهم مي. شو هالحفلة اللي ما بنقدر نحتفل فيها؟ ليش ما بنقدر؟ خلصت؟ لا ما خلصت. ما بدك تبدل تيابك؟ مو هلأ لخلص. مثل ما بدك. تفضل. مع إنه إجا أينشتاين اليوم بس ما صح لكم تتعرفوا على بعض. بتساوي له تمثال؟ أكيد رح يطلع بجنن والدولة رح تدفع حقه مصاري كتير. بدك أعمل له تمثال لإله ولا بس لوشه؟ وشه الطويل اللي بيشبه وش القرد. ليك. قولي. طيب ليش لا؟ رح يدفعوا لك مصاري كتير. وين المشكلة يعني؟ سيرجي شبك حبيبي؟ ليش انت هيك؟ شبني؟ ما بتسمعني بشي. عن جد؟ يلا تعال معي. من شان شو؟ هلا بقول لك جوا. استني بفهم منك انه انا فرقان عنهم؟ حاجتك بقى حبيبي. لا ما بفرق. شو قصتك اليوم يا روحي؟ كأنك بلشت تغار قولي لي ومزودة من شوي. مين؟ من دانيال اللي كنت بتحبيه ولا من اينشتاين اللي وقعتي بالمعرض؟ مزبوط؟ لا تعصب، مو محرزة انا حبيبي. ماني معصب نو، بس انا بعرفك. بس تحبي حدا بتصيري هادية كتير ولطيفة وبتسمعي الكلمة. بس أنا دائما لا هيك. وحتى عيونك بيتغير لونهم وبيبرقوا. فلا تلفي وتدوري. حبيبي لسه هلأ تحممت. شو هاد؟ شو هالإيدين الوسخين هدول؟ ناطرتك جوا. ما مليت من هالأكل؟ إجاني اتصال. بخصوص شو؟ في عنا هدفين، أينشتاين والمدام مارغريتا. ما هن تعرفوا على بعض. بعرف بس ما بيكفي. شو لازم يصيروا رفقات؟ وأكتر. أكتر من هيك؟ إيه طبعاً. شو بدك ياهون يصيروا؟ الشغلة واضحة يا بافليك، عشاق لازم يحبوا بعض. كيف بدنا نخلي مارغريتا تحبه لهالزلمة؟ هاي شغلتنا يا بافليك، نلتقي فيها ومنشوف كيف منساعدها ووقتها رح نوصل لنتيجة. ايه بس هي ما بتشتغل معنا. هاي مهمتك انت. طيب شو المطلوب منا؟ لازم هي تحبه مشان يحبها بالمقابل، وبالتالي توصل لحياته وبشكل خاص لأوراقه. القنبلة؟ احكي بصوت واطي، هات كل شي، لا بقى تسأل. هلأ ما عاد يلتقى أطيب من هيك صندويش. طعمتها كثير بشعة، عن جد مو معقول. بتعرفي إنه هذا المعرض جاب نجاح كتير أكبر من المتوقع؟ اسمحي لي أعرفك على مدير أعمال ألبرت أينشتاين. فريدريك. إيه فريدريك صح. تشرفت بمعرفتك. خبرني إنه حابب يشتري منحوتة. عن جد؟ بس هالمنحوتات مو للبيع. صح. وخصوصي يلي اختارها أينشتاين. بس فينا نحكي ونوصل لاتفاق إذا بيعطينا شوي من وقته وبيجي لعنا وبيوقف قدام زوجي ليعمل له منحوتة. بوصل العرض لسيد أينشتاين. اسمعني منيح، رح كون صريحة. أعطي هالفكرة لجامعة بيرنستون وهن بيعرضوا المنحوتة بالجامعة. منحوتة أحسن بروفيسور تخرج من عندهم. حلوة هالفكرة؟ صحيح، هالشي منطقي، رح فكر فيه. أنا تشرفت بمعرفتك. كتير لابق لك هذا الطقم. شكراً إلك. أهلين. باي. مارغريتا بتجنني عن جد إنك طلعتي وحدة ذكية. إذا زبط اللي عم فكر فيه
رح تعيشي أحلى قصة حب مع أينشتاين، وكل يوم رح تشوفيه وتلتقي فيه، وهو رح يتعلق فيكي، أنا متأكدة من هالشي، ورح يقضي أحلى أيام حياته معك أنت. صدقيني رح تعيشي عيشة الأميرات. مو حاطة هالشي ببالي. ليكي بدي إياكم تفوتوا بعلاقة غرامية وتعيشي قصة حلوة. عملي مثل ما عم قلك يا روحي، ما رح تندمي أبداً. يلا كملي عزف. وطبعا لهذا السبب بالذات لازم يتذكروا منيح انه شو بك؟ انت اللي شو اللي عم تكتبه؟ مقالة لنيو تايمز، كتبنا آخر شي لهذا السبب بالذات لازم يتذكروا إنه معقول عم تسألني؟ أنت كيف بتفكر؟ أنا عالم كبير بدي أعلم الأمريكان. شو لازم يتذكروا؟ شو لازم يتذكروا؟ فريدريك؟ يتذكروا يفرشوا أسنانهم، يجيبوا خبز، يربوا أولادهم، يتسلوا وينبسطوا بحياتهم. بس المقال عن القنبلة. أنا بدي نسيهم هالقنبلة. تفضل، عم اسمعك. مدام، أنا رح أكون صريح معك. أنت بتعرفي إني مو بس هاوي تجميع، يعني القصة أقرب للتوثيق لأفضل أجسام نسائية، إن كان بالتصوير أو بالنحت أو بالنسخ إذا أمكن. مثلا واحدة من النسخ أنا ما اشتريتها، بس هداني إياها السنيور دالي. إيه، وفريدريك كارلا، وفي كتير غيرهم، يعني بعرضهم بمجموعتي بشكل راقي أو فخري، وهالشي بيخدم الفنان وبيخدم إنتاجه. السعر 15,000. بصراحة غالية. معناها بلاها. مدام، حضرتك عندك خبرة، يعني هاي المنحوتة مو بأكتر من 10,000، يمكن يصير حقها 1,000,000، بس أكيد مو بهذا الوقت. لا يمكن. ممكن يصير حقها 1,000,000 بس بعد 50 سنة. بقى شو قلتي؟ 20,000. سيد مارتيلا، انت بتعرف زوجي عم يتعذب كتير ليعمل هالمنحوتات، وهالمنحوتة مهمة مثل ما انك شايف. يعني أنا ما فيني أبداً بيع تعب زوجي بهالسعر رخيص، مو زابطة. مو مشكلة، موافق. منيح، معناها اتفقنا. بس بشرط واحد، إنك تتعشي معي. بيسعدني هالشي، أنا موافقة. يسلم، شكراً. يلا امشوا. شو بكون؟ ليش ما عم تردوا علي؟ شو صاير لكم؟ صايرين عم تعذبوني كتير انتوا على فكرة. يلا تحركوا، يلا. عظمي. أنا بعتذر كتير. أكيد وجعتك إيدك، مو هيك؟ لا لا، أنا ولا آسفة يهمك، عادي. كتير. أنت مو من هون صح؟ بس شو عرفك؟ ما بعرف، مبين من شكلك وحتى ملامح وجهك ما بتعطي إنك من هون. ايه يمكن معك طيب حق. خليني أشوف شو صار بإيدك. ما بدي أعذبك. لا رح أحط لك هاي مشان ما يتوسخ الجرح. وحلوة هيك كمان. أحسن. صحيح، نسيت عرفك عن حالي. إيه. بافلك تراسف، روسي وعايش بأمريكا. إيه حسيت من أول ما شفتك. صار لك زمان هون؟ لا مو كتير. أهلا وسهلا. أنا اسمي إلين. أهلاً. تشرفت فيكي. آسفة. أنا روسية كمان، وإجيت لهون من زمان كتير ومستقرة حالياً، بس يعني فكر أرجع بيوم من الأيام. ليك بتعرف أنا لهلأ بشتاق لكل شي هنيك، وبتمنى معقول؟ من قلبي لو إني بقدر أرجع على بلدي. عن جد؟ ليش شو اللي بيمنعك من الرجعة؟ هلأ الصراحة إنه زوجي كان رافض فكرة الرجعة، بس بعد ما توفى خلص قصة طويلة. وبتعرف شغلة كمان؟ هون في شغلة كتير، يعني أنا هون بعمل أعمال خيرية للاتحاد السوفيتي، وعملت معرض لنحات كان اسمه كالينكوف، بتعرفه؟ ايه أكيد. هالمعرض من أهم إنجازاتي. وأنا كمان بشتغل بالفن. معقول شو هالصدفة؟ ايه صار لي زمان كتير بهالمجال. بتعرفي سيرجي تيمافيتش؟ من زمان عملت له معرض وكان ناجح كتير.
عن جد؟ وطبعا كان بدون أي مقابل. على فكرة هي صدفة حلوة كتير، ما هيك؟ تعرفي شو؟ أنا كمان اشتقت لروسيا ولكل شي فيها. اشتقت للناس الروس وخصوصي النسوان. ايه فهمت عليك. طيب احكي لي عن النسوان الروس اللي عرفتهم. أنا ما بعرف كتير شغلات عنهم، بسمع إنهم بيضلوا مبسوطين وبيعيشوا يومهم بدون ما يفكروا شو بده يصير معهم بكرة. ايه مزبوط. وبسمع إنهم بيعملوا شو ما بدهم. مزبوط هالحكي؟ مزبوط. اللي عن جد هن هيك؟ ايه هيك طبيعتهم. على فكرة أنت بتشبهي النسوان الروس كتير. شو هالحكي؟ والله إنك محتال، طولي ولازم بالي. دير بالي على حالي منك. شكلك مالك سهل أبداً. ما بدي تاخدي انطباع سيء عني بنوب، ليش هالحكي؟ لأنه ببساطة أنت عجبتيني. عن جد عم تحكي؟ بس لسه ما لحقنا نقعد مع بعض. معقول لهالدرجة الأمور سهلة بالاتحاد السوفيتي؟ هيك ببساطة بتعجبك وحدة بتقوم بتقلها عجبتيني؟ تماما مثل ما عمل لك. حتى المرة بتتقرب من الزلمة إذا عجبها. معقول المرة هيك كمان؟ ايه وبتقول له إنها معجبة فيه كمان. هاي شغلة عادية. والزلمة ممكن يقبلها وممكن يرفضها كمان. شكلك مليت فورا، لسه هلا بلشنا بالشغل. حاول تسلي حالك. شبك ليش ساكت؟ احكي شي. شو بدي أحكي؟ احكي شو ما بدك، لأنه هذا الشغل بياخد كتير وقت، لهيك لازم نضل عم نحكي مشان ما نحس فيه. يعني إذا بدك احكي عن النظرية النسبية. فكرة. أكيد لا. بدي أحكي عنها مع زوجك؟ هالشي مستحيل، لأنه للأسف ما رح يفهم شي. ما حدا رح يفهمها. عن جد. تعرفي مارغريتا، كتار بيعتبروني مهرج وإني ما بفهم اللي عم أحكيه، بس أنا الوحيد الطبيعي صدقيني. طبعا ما قصدي هين حدا. شو رأيك ما عاد تحكي بنوب؟ اثبات، خليك هيك. زوجي عم يطلب منك إنه ما تتحرك. لأنه نسبتك بالأصل مو ظابطة وكتافك نازلين. طيب يا جماعة، ما راح أطلكن. صعب هالشغل، يعني واضح إنه بده جهد كبير. أكيد زوجك عم يتعب. صحيح هالشغلة كتير صعبة. فيك ترمش، معلش مو مشكلة، رموش. صعب على الوحدة يكون زوجها عالم. والفنان؟ الفنان أصعب من العالم كمان. بس خلص أنا تعودت عليه. مبين عليكي واعية وبتعرفي مصلحتك. شكراً إلك. فيك تروح على الحمام إذا بدك. أنا حاسة رح نصير رفقات. بصحة تعارفنا. عن جد أنا تشرفت بمعرفتك. أنت شخص مريح وضحكتك حلوة كتير. بصحة ضحكتي. بصحة ضحكتك الحلوة بافليك. معناها لازم نغير طريقتنا بالشرب على الطريقة القديمة. تعرفيها؟ بعرفها. ايه وهلأ شو؟ ليكي أنا ماني لعبة بإيد هالزلمة، قولي لهم هالحكي. طول بالك. ألبر، شو بدك؟ عم بيقول إنه الشغل ما طالع ظابط كتير. ليش لا تعصب؟ شو مفكر حاله؟ أنا مو فاضي لهالعالم، هذا اللي كان ناقصني. طيب وهلأ ليش عم تصرخ؟ ممكن أفهم؟ ما دخلك. أنا بصرخ إمتى ما بدي. شفتيها لمرته؟ إيه ليش شو بمرته؟ صارت تعطيني تعليمات كأني ولد صغير. قال إيه خليك هيك، شو هادية؟ بس حسيتها عاجبتك. شو عم تعملي؟ انتي شو بدك؟ ولا شيء، بس فريدريك اتصل وقال لي مشان ذكرك بموعد المحاضرة. متذكر. أنا لساتني بعقلي، لسه ما خرفت مارغو. اطمني ما جنيت. يعني بعرف آكل لحالي لما جوع، وبعرف كيف أتعامل مع العالم. كتير منيح. امسكي. شكله عشقان.
هيك الظاهر. تعرف بصراحة أنا كتير غيرانة منك، لأنه أنت بتعمل شغل كتير وأنا جا عبالي أعمل شغل مثلك. يعني برأيك أنا مو من حقي كمان؟ طبعا. ماشي، هيك لكن. أكيد رح يكون عندك هيك فرصة كبيرة. طيب إمتى؟ مو مطولة أبدا. طيب يا جماعة، طلبوا مني اجي لهون والقي قدام حضرتكم محاضرة عن اهم موضوع حاليا، النظرية النسبية ونظرية الجنس الواحد. بالأول حابب أعرف إذا في حدا منكم عنده سؤال أو استفسار، حدا حابب يفهم شيء معين بالنظرية النسبية؟ احكي لنا كل شيء. أنا تفضلي. حابة تحكي لنا عن موضوع قنبلتك الذرية. إلين، أول شيء هي مو قنبلتي أنا، ثانياً اللي بدي أقوله عن الموضوع صار مكتوب بالصحف، لا وكاتبين أكثر من أجوبتي. الصحفيين صاروا بيعرفوا بمواضيع العلم أكثر مني. طبعاً معه حق. كل الحضور اللي هون بيعرف إني إجيت مشان أعمل محاضرات علمية عن نظرياتي، بس هاي الشغلة ما بتصير من دون مقابل. طبعاً بيقولوا الواحد لازم ياكل من تعبه وعرق جبينه. خلونا نبلش هلأ. هاي حبيبتي اليوم عم تحبني وتدللني، وأنا كأني عم طير وعم علي لفوق وهي هون. وهيك انتهينا. برافو كتير حلو. برافو. كانت كتير حلوة، بهنيك. شكراً كتير لك سيد أينشتاين، عن جد كل شيء حكيته اليوم كان مهم وحلو بنفس الوقت، ونحن محتاجين نسمع هيك حكي ظريف وقوي. فكيف إذا كان من حضرتك؟ شكراً عن جد لكم. شكراً كتير. شكراً لحضوركم. ألبرت، تسمح لي أخطفك؟ جيب مزهرية؟ ايه لو سمحت. ولا يهمك. بعتذر، لا تواخذني، أنا آسف. ساوي مثل ما قال لك. مو حضرتك أينشتاين؟ هذا السيد فيشمان، ناقد للمطاعم. إذا ضليت عم تسأل كتير رح تتقلع. أنا بعتذر منكم. أنت ما أخذت بقية الورد؟ ما بيهمني غير هي الوردة. كأنه نحن ما عم نلاقي وقت لنحكي عن المنحوتة تبعي. مو أنت كنت حابب تشتريها؟ إيه صح، مزبوط. ما بعرف كيف نسيتها، بس شيلينا منها هلأ. أنا بدي أحكي معك بشي. حابب إني أمنيتي إنه نكون لحالنا. إيه صح، أمنيتي نكون لحالنا. إيه هيك بدي، لأنه إذا كان في عجقة ما برتاح. فهمتي علي؟ ليكي أنا قصدي شبه شو صار لي. أنتي شو اللي عملتيه فيني؟ شو عملت؟ لما بشوفك بصير غبي؟ لا أنت غلطان. يلا. يسار، منعيدها باليمين، وبعدها يسار ويمين. صدقني الرقصة كتير سهلة. ما يلا بعرف. خلينا نجرب. أعطيني إيديك. لا هالشي مستحيل.
شكلها ما رح تزبط معي. انت بس جرب، يلا تحرك. بدي أعلمك ترقص حتى لو ما بدك، يلا ساوي مثلي. بعمري ما حضرت هيك حفلة. لا تقلي أحلى حفلة بحياتك كمان. مزبوط، ويمكن تكون من الحفلات اللي ما عاد تتكرر بحياتي. ايه يمكن. كنت عم بستناكي مدام. خير شو صاير؟ ما بعرف شو صاير له السيد سيرجي، بس ما نو طبيعي. هو تحت؟ كنت بدي انزل بس خفت منه، كسر كل شي هون. يلا بسيطة، المهم ما كسر شي غالي. ايه تمام، ارفعي هاد. ماشا فيكي تروحي، أنا بكمل. طيب كاسر هي كمان؟ كان مكانها هون. ليش هيك سوا؟ حبيبي حبيبي سيرجي، يلا قوم معي، قوم معي يا عمري، قوم حبيبي. اتركيني سيرجي، ليش هيك عامل بحالك؟ أنا بقوم لحالي. شو رجعتي؟ ايه حبيبي أنا رجعت. اتركيني بحالي منشان اشرب وكتر شرب. انت فنان مهم وأنا بحبك، لا تساوي هيك. اتركيني، روحي من هون يلا. حبيبي اسمعني، انت شخص موهوب كتير وإنسان عبقري صدقني. بس بهالوقت كتروا العباقرة وصاروا زيادة كمان. هالشي ما بيهمني، أنا بحبك إلك وما رح أتركك. يلا قوم معي سيرجي. ما بدي روح لأي مكان. بس أنا ما رح أتركك لحالك بهالحالة، قوم معي ولا تحكي ولا كلمة. يلا قوم لشوف، وقف. بعدي عني. عامل لك وقف أنا سيرجي. بقوم لحالي، ترك تعبان هالقط بدي من نام. إيدك، معقول بدك تضل حامله هيك؟ يلا ارتكي علي. هذا ما بيخون. اتركه للقط، شو بدك فيه هلأ؟ إذا ضليت ماسكه هيك وقتها رح يختنق أكيد. لا لا ما بدي، رح هذا يموت حبيبي. إذا ضليت أنا ماسكه. بحبه. شيله من إيدك. أنا بحبه. خلاص قلت لك اتركه خلاص، هون أو اتركيني أعطيني إياه، بطلع ما هو لحالي. إلي أصلاً. هذا حبيبي. شو ساوي؟ هو حبيبك وما حدا رح ياخده منك، بس امشي هلأ. ما نمتي؟ لا، ليش ما بتسأليني وين كنت؟ وليش بقى؟ رح تقول الحقيقة؟ ايه طبعا بقول الحقيقة. بالأول كنت بالمحاضرة، بعدين طلعت تعشيت مع وحدة ورجعت لهون. فيني أتوقع مين بتكون؟ ايه ورقصنا كمان. أنت رقصت؟ ايه. أنا بدي نام. خلينا نرجع على البيت. عن جد عم بحكي. ها؟ كيف خطر على بالك وتذكرته هلأ؟ بيتنا بعيد من هون، بس رح نرجع على البيت لما تخلص شغلك. ضل عليك محاضرتين وبتخلص، ولقاء مع روزفلت. يلا روح، لأنه أنا نعست وبدي نام. طيب ليش لا روح وتضلي لحالك؟ مو أنت اللي هيك بدك؟ مشان أتركك تفكر براحتك. مو قدران فكر أبداً. بدي ارتاح. أنا بحبك كتير. حبيبتي حبيبتي.
انت سعادتي. بحبك كتير وبعشقك. ما فيني أعيش بدونك. أكيد أنت بتعرفي هذا الشي، صح؟ ليش عم تبكي؟ من السعادة.